السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ النهارده بقى معايا اقدم لكم المكرونه البشاميل بتاعتي عشان ما نزلتهاش على القناه. وكنت عايزه اقول لكم وافاجئكم اللي بيصور لي النهارده نسمع، وربنا يسترها. ماشي، نسمع اللي بتصور لي، خدوا بالكم بقى لو في حاجه كده ولا كده تبقوا قولوا لي. انا هعمل ايه يا عمر في الدرس. المهم النهارده ايه، معايا اللحمه اهي، ومعايا البصل وطماطم وقرن فلفل، هنطحنهم في الهاند بلندر. ومعايا كيلو لبن للبشاميل، ومعايا كيسين مكرونه اهو، بس كيسين بس، احنا مش هنكتر يعني. وهنمشي مع بعض خطوه خطوه. ماشي، يلا بقى بينا نشتغل. نجيب بقى سكينه ونقطع قطن الفلفل اهو، وهنقطع البصل برضه اهو. دي بتاعت الايه، اللحم. انا هعمل طاجن صغير كده، مش هعمل طاجن كبير. شيليها اهو، يسجل. معلش انا بتاكد عشان نسمع معايا، صعبه قوي غير عمر. كده بقى ايه اهو. هنجيب بقى طاسه ونحطها على النار اهي. شغل الزيت اهي، وهنحط الطاسه على النار اهي، واحط سمنه. حته السمنه اهي حلوه، ما هي بتاعت القليه والحاجه اهي، مش الحته الكبيره دي اهي. بس كده خليها فيه ايه. لا انا هطحنها طبعا، ما السمنه بس تسيح نحط كده كده اللحمه. هحط اللحمه اهي. ماشي، انا بحط كله مع بعضه، تدي بقى طعم وحط ربنا جميل اهي. اهو اهي، انتوا شايفين. حط بقى ايه، شويه شطه اهي، شويه ملح، ملح اهو اهو. بس احط بقى فلفل اسود وخلاص على كده. كده احنا اللحمه بتاعتنا يعتبر بتاعت الايه، المكرونه خلصت. بس اهي، انا بقى بشوح دي مع دي. احنا بقى نمشي مع بعض خطوه خطوه، هتعجبك. ايه رايك لسه في الريحه؟ انت مكسوفه ولا ايه؟ اهي، الريحه جميله، قوطه مع الفلفل مع البصل، جميله. اهي كده اللحمه بتاعتنا بتاعت الايه. بصوا يا جماعه اهو، انا حطيت دلوقتي هي السمنه اهي على النار بتاعت البشاميل.
3 معالق كبار اهو. اهو شايفين اهو. هنحط بقى ايه الدقيق. بصوا ادي 1 2 3 4 5. في واحد تاني، انا بحب البشاميل كتير. بس كده كده خلاص. هنقلبهم بقى وهننزل بس المعلقه منها السمنه، وبعد كده هضيف اللبن والملح. هشوح الدقيق كده اهو، لازم يبقى ايه كله شارب سمنه. بصوا اهي، الصور كده يا نسمه اوريها لهم اهي. بصوا لازم يبقى كده كله كده زي كريمي كده اهو. شايفين اهو، بص كريمي ازاي اهو. هنزل بقى المعلقه دي عشان هشتغل بالايه بالمضرب. بس المضرب اهو. وبص اللحمه، تعالي هنا يا نسمه، بصي اللحمه اهي خلاص استوت اهي وبقت جميله وريحتها حلوه، وعايزاكم تدوقوها بس انتوا مش معايا. خلي نسمه تدوقها. طبعا نسمه بتموت في الدواقين، تحب تدوق بالذات اللحمه والحاجات دي، متحبش الفراخ قوي زي اللحمه نسمه اهي. خلاص دي كده كده بقى. احنا بص اهو الكريمه بتاعتنا، بص عملت ازاي اهي. هنزل بقى عليها بالايه باللبن. بص القشطه واللبن بس اهو. بص ده ما بياخدش اي حاجه، بيبقى جميل طعمه حلو. بس انا مغطيه خالص. احط بقى الملح. بس بحط حبه فلفل اسود. انا بحب الفلفل الاسود في الكريمه، بيبقى حلو. بس كده يبقى احنا جهزنا ايه، جهزنا البشاميل وجهزنا اللحمه بتاعتها. كده مفيش اللي عندنا، هنسلق المكرونه بس. هحط حله على النار وهسلقها. احنا مع بعض برضه. بيصور يا نسمه ولا بيصورش كل ده؟ ماشي. هنعلي السنه، انا موطيه اصلا خالص. بس كده بقى هحط حله على النار للمكرونه. يبقى كده البشاميل بتاعنا خلص، وكده اللحمه بتاعتنا خلصت اهي. طعمها حلو طبعا، طعمها جميل، ومديها سنه الشطه كده فيها حلو. يبقى احنا كده ايه الموضوع بتاعنا هيتلم خالص لما نحطها في الطاجن. بصوا احنا كده لمينا ده الكريمه بتاعتنا خلصت اهي. بصوا عامله ازاي اهي الكريمه اهي. وادي المكرونه سلقتها، طبعا احنا كلنا عارفين تسليقها. حطيت الميه غليت، حطيت المكرونه شويه ملح وخلاص اهي. نخلص نعملها اهي. نحط نصها، نحط حته كريمه اهي. شايفين مش لازم تسوي المكرونه قوي عشان هي تاخد شويه في الفرن. نحط حته كمان اهي كده كويس اهي. خلاص كده احنا حطينا الايه
هناخد بقى الايه اللحمه نروح حاطينها. جربوها بقى وقولوا لي ايه رايكم، ان شاء الله هتعجبكم. طبعا عملنا البشاميل مع بعض كتير، بس ايه انا برضو قلت لازم انورها لكم برضو الحاجه خطوه بخطوتها. بس كده. اهي هحط بقى انزل عليها بالمكرونه. بس كده. انا حاطه الكيسين اللي وريتهم لكم كفايه قوي، تبقى خفيفه وكده على قد الطاجن، يعني كل واحد بيعمل على قد الحاجه اللي عنده. طبعا لو طاجن اكبر من كده عندكم بتزودوا، لكن قده خلاص، مش قده اصغر ممكن كيس مكرونه واحد بس. لكن احنا بقى عشان الطاجن اهو بصوا فاضي ازاي اهو. هننزل بقى عليه بالايه الكريمه بتاعتنا اهي. بتصور يا عمر؟ بس كده اهي. كريمه ناعمه بقى اهي، بصوا اهي، هي على النار كله ما بتاخدش وقت. نفرد بس اهو كده كده اهو، كمان اهو. لو عايزين تحطوا جبن حطوا، كل واحد اللي يعمل اللي هو نفسه فيه، يعني مش هتقول لا. احنا بقى بنحب الكريمه بتاعتها كتيره، اول بقى ما بتسيح بتبقى طعمها جميل. احنا اصلا بناكلها سخنه، يعني انا هوريها لكم لما يطلع من الفرن. بس انتوا عارفين بقى طبعا المكرونه البشاميل لما بتطلع من الفرن بتبقى سايحه ازاي. طبعا لو قعدنا شويه هتبرد، هتتقطع خرط وتبقى حلوه. بس انا بصراحه ايه بناكلها كده سخنه. عمر بيقول لي كفايه بقى، حط سيبي لي الكريمه. اهي. خلصت انا اهي، خلصت المكرونه. هحط لها بقى الجبنه الموزاريلا دي واحطها بعد كده في الفرن. كده خلاص بقى مفيش اي حاجه تاني، عايزه تتحط في الفرن وتتاكل بس. اللي عايز يحط في قلبها جبنه يحط، انا بس بستكفي ان انا بحط على الوش بس خلاص. هحطها في الفرن وبعد كده هوريها لكم، والف هنا وشفا وجربوها وتبقوا قولوا لي. بصوا يا حبايبي، ايه رايكم في المكرونه بتاعتي بعد ما طلعت تحفه؟ والله العظيم جميله وتحفه وسخنه مولعه. وجربوها على وصفتي وان شاء الله باذن الله هتعجبكم. لو عجبكم الفيديو بتاعي دوسوا لي لايك وشير، وما انساش تعليقاتكم بقى وكلامكم الحلو اللي بتقوله لي ده. بس ايه رايكم في الشكل؟ ان شاء الله باذن الله هتعجبكم. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.